إن شاء الله اليوم نكمل محاضرتنا لنيوروفيزيولوجي لكتشر 9 10 cerebral blood flow, cerebral spinal fluid and brain metabolism. cerebral blood flow هنا راح نبدي نحكي مو anatomy و structures، وإنما هنا يعني أنا اختاريت هذا الموضوع لأنه هواي راح يفيدنا، وخاصة بعدين بالنيورو ميديسن وخاصة بالديابتيك والستروك راح تشوفون. normal rate of cerebral blood flow. Normal blood flow through the brain of adult person average 50 to 65 milliliter per 100 grams of brain tissue per minute. For the entire brain this amount of تقريبا توصل إلى 750 إلى 900 ml per minute or 15% of the resting cardiac output. هنا جاي يقولنا ايش قد النورمال بلد فلو اللي يوصل للبرين تقريبا بالادلت بيرسون هي يعني 50 لكل 100 غرام من البرين، يعني توصل 750 أو 900 اللي هي حاسبيها طالعة 15%، تقريبا 15% من كل الكاردياك regulation of cerebral blood flow. As in most other vascular area of blood or of the body, cerebral blood flow is highly related to metabolism of the tissue. فعندنا احنا 3 metabolic factors، وانا دائما اقول لهم للطلاب نأكد على الميتابوليك فاكتور that regulate cerebral blood flow، وهي الكربون دايوكسيد concentration CO2 والH هيدروجين والأكسجين. ذولا ثلاثتهم هم اللي راح يسووا لي تنظيم للسيربرال بلد فلو، يعني هم اللي ينظمون ايش قد البلد الواصل للبرين. شوف احنا شنو فائدة ال CO2 وال H وال O2. طبعا اهم واحد راح يكون اللي هو نحتاجه دائما ال CO2. Increase of cerebral blood flow in response to excess carbon dioxide or excess hydrogen ion concentration. An increase in carbon dioxide concentration in arterial blood perfusion of brain greatly increase cerebral blood flow. هذا راح نشوف احنا اللي هو تقريبا كاتبين احنا 70% increase in PCO2 double cerebral blood flow. شوفوا هنا أنا CO2 اللي هو الكربون دايوكسيد على البرين يشتغل فازو دايليتر. يعني شنو فازو دايليتر؟ يعني يزيد لنا السيربرال بلد فلو، كل ما يزداد ال CO2 يساوي لنا دبل السيربرال بلد فلو. يعني إذا زاد تقريبا شافوا إنه PCO2 إذا زاد 70% راح يسوي لنا دبل السيربرال بلد فلو. فأخذوها دائما من عندي. CO2 in concentration إذا زاد راح يزيد السيربرال بلد فلو، يعني هو راح يصير البرفيوجن للبرين أعلى. تناسب طردي بين السيربرال بلد فلو احنا نشوفه بالتناسب طردي، كل ما يزداد سيربرال الارتريال PCO2، يعني أنا كل ما اليوم أوصل CO2 هواي للبرين راح يسوي لي السيربرال بلد فلو يزداد، يعني جريان الدم للبرين راح يزداد. CO2 is believed to increase cerebral blood flow by combining first with water in body fluid to form carbonic acid اللي هي راح يسوي dissociation. شوفوا احنا اتفقنا انه CO2 اذا اتحد ويا ال H2O ويا شو نطيني H2CO3 اللي هو تعرفونه كربونيك اسيد، اللي هذا عادة يكون تفاعل غير مستقر فيصير له dissociation حتى يكون لي H زائد HCO3 اللي هي الهيدروجين والبايكربونات. ال H راح يزيد لنا الاسيديتي، فاحنا كل ما يزداد ال CO2 الواصل للبرين راح تزداد الاسيديتي. الهيدروجين ايون cause vasodilatation of cerebral blood flow, dilatation being almost directly proportional to an increase in hydrogen ion concentration up to blood flow limit of about twice normal. That increase acidity of brain tissue and therefore increase hydrogen ion concentration. يعني كل المواد اللي تزيد لي الهيدروجين ion concentration يعني تزيد الاسيديتي راح تزيد لي السيربرال بلد فلو، مثل ما اللاكتيك اسيد، بايروفيك اسيد، other acidic material formed during the course of tissue metabolism. vasodilator ويساوينا increase cerebral blood flow. أي acidity راح تزيد لي cerebral blood flow. زين شنو أهمية السيربرال بلد فلو كنترول باي CO2؟ يعني أنا هسه لازم أتحكم بكمية ال CO2 الواصلة،
والهيدروجين، لأنه حتى استفاد شقد أسوي regulation وأهمية cerebral blood flow. increased hydrogen ion concentration greatly depressed neuronal activity. هاي مهمة، يعني كل ما يزداد الهيدروجين ايون concentration، يعني اليوم الهيدروجين يعني الاسيديتي عالية، راح يسوي لنا depression بالنيورونال اكتيفيتي. يعني انا اريد النيورون تشتغل، اذا صار لها depression ما راح تشتغل، الاكتيفيتي راح تقل مالتها. كل ما يزداد الهيدروجين ايون راح يقلل شغل النيورون. بس لحسن الحظ it is fortunate that increase in hydrogen ion concentration. هنا لحسن الحظ كل ما يزداد الهيدروجين ion concentration راح يزداد وياه السيربرال بلد فلو. يعني كأنما اليوم الهيدروجين وصل للبرين، وصل للتشو للنيورونال، يسوي لها ديبريشن، فشنو راح يزداد السيربرال بلد فلو. هو الهيدروجين يمشي ويا من ويا البلد فلو، فمن يمشي بالدم وصل للتشو يريد يسوي له ديبريشن، هنا راح يزداد السيربرال كأنما هو يمشيها which carries hydrogen ion CO2 other acid forming substance away from tissue. سبحان الله، هي هنا لحسن الحظ إذا باقية بس الهيدروجين ايون بدون ما تزيد السيربرال بلد فلو، هنا راح تصير دائما نيورونال اكتيفيتي ديبريشن وما راح استفاد منها. لذلك كل ما يزداد الهيدروجين ايون يزيد السيربرال بلد فلو. قولوا لي دكتورة حتى هنا راح يسوي لي ترجع تزيد لي النيورونال اكتيفيتي، لانه لو بقيت الهيدروجين ايون كونستريشن وحدها بدون ان تزيد السيربرال بلد فلو راح تدخل النيورونز وتقلل الاكتيفيتي مالتها. فاللوس of carbonic dioxide removes carbonic acid from the tissue. هنا قلناها along with remove other tissue. يعني هنا راح يكون عادة احنا حتى نستفاد من السيربرال بلد فلو، هذا السيربرال بلد فلو الجريان هذا مالت الدم حتى يرجع لي الاكتيفيتي مالت النيورون للنورمال، لانه قلنا حتى نتخلص من وجود اي اسيديتي، فهنا كاتبين helps to maintain normal constant level of. اكو شيء مهم بالبرين يشبه الهارت اللي هو الاوتو ريجوليشن. الهارت عنده الاس اي نود هي تسوي له اوتو ريجوليشن، وهي تسوي له الزيد يعني هي تبدي initiation of impulse. هنا الcerebral blood flow is auto-regulated extremely well between arterial pressure limits of 60 and 140 mm/Hg. That is mean arterial pressure can be decreased acutely to as low as 60 mm/Hg or increased to as high as 140 mm/Hg without significant change in cerebral blood flow. هنا شنو اكو البرين يحتفظ بالسيربرال بلد فلو إله، يعني اي زيادة او نقصان بالبلد بريشر بالجسم ما راح تأثر النيورون اذا كانت هي بين 60 الى 140. شايفين انتم جماعة الهايبرتنشن وغيرها. فهنا البريشر بلد بريشر مو اي واحد، شايفين واحد يصعد بلد بريشر بعدين صار unconscious وبعدين صار fainting attack. فالبرين بين 60 إلى 140 يحافظ. إذا قل البلد بريشر هنا تقريبا هو ممكن أكيوتلي يبدي يصير أقل من 60 أو أكثر من 40، بعد يبدي هنا يصير ديزنس مثلا دراوزي. شوفوا هنا البيبل اللي هم hypertension ممكن الأوتو ريجوليشن مال cerebral blood flow occurs even when mean arterial blood pressure raise to as high as 160. خاف أجيب لكم الأوتو ريجوليشن بالهايبرتنشن ممكن من 60 إلى 140، لا هي خطأ، ممكن يوصل 160 إلى 180 لأن هذول تعودوا على البلد بريشر العالي، فالبرين تعود على يسوي أوتو ريجوليشن ينظم ما يختل التوازن مالت السيربرال بلد فلو حتى لو يوصل لل 180. احنا نعرف ان انا rule of sympathetic nervous system الكنترول of cerebral blood flow نفس الهارت. السمباثيك نيرفس سيستم هنا بس ينظم، بس ما يأثر ما يقطع نهائيا، لأنه موجود هنا cerebral autoregulation. cerebral circulatory system has strong sympathetic innervation that pass upward. منين يجي للإنرفيشن؟ هنا السوبيريور cervical sympathetic ganglia بالنك، وبعدين يروح للبرين along with cerebral
nervation supply both large brain artery and arteries that penetrate into substance of brain. However, إذا سوينا transection sympathetic nerve or mild to moderate stimulation of them usually cause very little change because blood flow. هاي المهمة الكلمة اللي هي regulation. يعني sympathetic nervous system على البرين ممكن يزيد أو يقلل، بس هو ما راح يقطع قطع نهائي أو يأثر بشكل نهائي على البرين، باعتبار موجود البرين عنده شيء اللي هو ينظمه من الداخل اللي هو الأوتوريت. هنا عندنا clinical point اللي هي cerebral stroke. كل احنا نعرفها occur when cerebral blood vessels are blocked. Almost all elderly people have blockage of some small arteries in the brain, and as many as 10% eventually have enough blockage to cause serious disturbance of brain function condition called stroke. عادة الستروك عندنا hemorrhagic stroke وعندنا ischemic stroke. الهيموراجيك نتيجة البليدنج، والهيموراج والإسكيميك نتيجة بلوكج يصير بالسم arteries موجودة بالبرين. والعادة الالدرلي بيبل اللي هم الأولد ايج عندهم يصير نورمال يصير بلوكج بسمول ارتري بنسبة 10%. ممكن إذا وصل 10% هنا راح يسوي لي enough to cause serious disturbance of. Most stroke are caused by the arteriosclerotic plaque that occur in one or more of the feeder arteries to the brain. إذا صارت هنا هاي البليك اللي هي عبارة عن clotting تسد الارتري، فتسوي لنا يعني تسوي activation للclotting mechanism of blood، تسبب هاي كلوت تسبب blockage للبلد فلو للارتري، وهنا راح تسبب لنا ischemia وتنتهي لنا loss of function بالlocalized area. Most common types of stroke بالبرين هي إذا صار انسداد وين؟ بالميدل cerebral artery. هنا نكمل cerebrospinal fluid system اللي هم ماخذين من الاناتومي اللي هو ال CSF system. Entire cerebral cavity enclosing the brain and spinal cord has capacity of about 1600 إلى تقريبا هنا هم يقولون 1700 about 150 milliliters of this capacity is occupied by CSF and the remainder يعني هو تقريبا 150 منعتها راح يكون CSF، والبقية هو fluid clear colorless fluid موجود وين؟ بالventricles. يعني fluid هذا يعني البرين مو خالي بدون fluid، هذا fluid داير ما داير موجود البرين والديورا الموجودة outside of the brain and subarachnoid space around both the brain and spinal cord. All these chambers are connected with one another، وهذا الفلويد بي بريشر، واحنا دائما نحاول نحطها بي constant level، لا لازم ما. هاي الصورة واضحة، هنا يطلع pulsation ويا الارتريز، هذا البلسيشن البياض جاي يطلع هذا هو ال CSF. CSF خلينا نشوف أولا يسوينا بروتكشن للبرين سباينال كورد من التروما، لأنه راح يحمي البرين يصير قبله، وبعد سبلايز نيوترينت تمشي بيه نيوترينت هي اللي تجي وريموف. أكو صفة مهمة بال CSF اللي هي cushioning function. cushion يعني مثل هسه جاي نسميه مثل الوسادة. major function مالت السيربرال سباينال فلويد هي كوشن برين، يعني تخلي البرين عبارة عن وسادة اللي هي يحفظها بالسوليد فاولت اللي أو يعني تبقيه بمكانه الصحيح. زين البرين and CSF have about the same specific gravity so that the brain simply float in them low to the head. If it is not too intense, move the entire brain simultaneously with the skull, causing no one portion of the brain to be momentarily contoured by the blow. لذلك هو راح يحافظ على البرين بالمكان الثابت، في أي ضربة على البرين ما راح يخلي يتخلخل التوازن مالته، لأن البرين ما يتحمل هاي أي ضربات قوية
القوية يعني. أما الضربة العادية أي just يعني simple blow للبرين هنا مو تكون too intense، فراح تبقيه بمكان اللي هو contoured absorption of CSF. هنا نعرف احنا منين يجي لنا هذا الفلويد. تقريبا يقول هو daily الفورميشن مالته rate about 500 milliliter each day, which is 3 to 4 times as much as the total volume of fluid in the entire CSF. About 2/3 or more of this origin مالت CSF يجيني secretion من الكورويد plexus تروح للfourth ventricle mainly in the two lateral veins in the lateral ventricle passes بعدين من lateral ventricle يروح للthird ventricle، وهنا طبعا راح ينزل لنا down aqueduct of salivus وبعدين يروح للfourth ventricle. اوكي، وهنا كل ما يمر هنا يصير بيه secretion لحد ما يبقى طبعا هو داخل. This fluid passes out of the fourth ventricle through 3 small opening. هنا الopening اللي يعبر عن طريقها اللي هي two lateral foramina of Luschka and midline foramen of Megendie entering the cistern magna, the fluid space that lies behind the middle and beneath the cerebellum. السلام عليكم طلاب. إن شاء الله نكمل البارت الثاني من محاضرتنا اللي هي secretion by choroid plexus. السكريشن هنا للسي اس اف مثل ما قلنا احنا عادة السكريشن يكون من choroid plexus ويروح للفنتركل ويعتمد على الاكتيف ترانسبورت. هنا كلش مهمة هاي الاكتيف ترانسبورت، هي هاي المهمة من هذا الموضوع كله. through epithelial cell lining the outside يعتمدون على الاكتيف ترانسبورت اللي هي صوديوم ايون من تطلع تسحب وياها كمية الفلويد يعني بسبب البوزيتيف تشارج مال ايون فتسحب وياها أي بوزيتيف. The two of these together increase quantity of osmotically active sodium chloride in CSF اللي هي تسبب لنا immediate osmosis of water through membrane thus providing the fluid of the secretion. يعني تعتمد على الأكتيف ترانسبورت، وتعرفون هذا بالبايوكيمستري إن الصوديوم ويا الكلورايد يسحب فلويد فيصير secretion. زين، تعطيكم النورمال بريشر مالت السي اس اف باللايننج بالهوريزونتال هي تقريبا 130 مليمتر of water اللي this may be as low as 65 milliliter of water as high as 195 تقريبا even a normal healthy person. Of CSF pressure by arachnoidal villi. Normal rate of CSF formation remain very nearly constant. احنا الريت مال formation لازم يبقى ثابت ما يزداد ولا يقل. زين، arachnoidal villi function like valve. arachnoidal villi هي اللي تنظم تسوي regulation للسي اس اف بريشر، تشتغل مثل الفالف. زين، فتسمح شقد الفلويد يوم يصير بيه يعني فورميشن شقد يصير بيه يعني تتخلص من عنده بعدين. فيقول هاي الفالف تسمح للسي اس اف fluid and its content to flow readily into blood of the venous sinuses while not allowing blood to flow backward in the opposite direction. يعني مثل الفالف تسمح مكونات تعبر بها للبلد من الفينوس سيستم بس ما تسمح لها ترجع. If the CSF pressure raise still higher, the valve open more widely so that under normal conditions CSF pressure almost never raise more than few milliliter mercury higher than the pressure in cerebral venous sinuses. إذا ارتفع احنا تجينا حالات CSF pressure يرتفع فالفالف هنا يقول راح تفتح، بالطبيعي هي مفروض ما يكون أكثر من فيو مليلتر أكثر من النورمال، بس إن هذا صار بيها يعني زايد تحاول تصير الفالف أوبننج حتى تفرغ من السي اس اف وما يبقى ويسوي له الضغط عليه. بالديزيز ستيت عندنا صم ديزيز تكون هاي الفيلاي بلوكج يصير بيها، هي هاي هنا الخطورة بيها. إذا صار عندنا بلوكج بالفيلاي هنا راح تصير مشكلة نتيجة مثلا فايبروسيس أو إكسس أوف بلاد سيل. هنا راح يصير بيها ليكج يصير ليكج للسيربرال سباينال فلويد للبرين. وهنا راح يكون إذا صار نتيجة إنه راح تكون
المفروض هي يصير بيها يعني نتخلص من الزايد CSF. هنا راح يصير بالعكس بي بلوكج وينطيني حالة اللي هي نسميها بعدين تاخذونها بالأطفال هيدروسيفلس، اللي يصير الطفل راسه كله كبير يقولون بيه ماي نتيجة انسداد السف. blood cerebrospinal fluid and blood brain barrier، وهذا موضوع ثاني اللي هو سامعين بيه اللي هو يسمونه blood brain barrier، بالجديد يسمونه blood cerebrospinal fluid. هنا pointed out that concentration of several important constituents of cerebrospinal fluid are not the same as extracellular fluid. مكونات السيربرال CSF مو مثل مكونات باقي الفلويد الموجودة بالبودي. يعني احنا مو اي شيء يجي يدخل البرين، اي سبستانس تدخل البرين. هنا موجود عندنا بارير مثل النقطة التفتيش، اي واحد يجي يشوف شنو هاي many large molecular substance hardly passes. يعني هنا هو بارير حاجز المكونات اللي هي تكون molecular weight مالتها عالي ما تسمح بدخولها CSF or into other interstitial fluid. Even though these the same substance pass readily into the other، ممكن اللي هي تعبر بأي يعني بفلويد آخر بمناطق أخرى بالبدي، لكنها ما تعبر وين بالبرين. بارير موجود، شافوا إنه لازم موجود بارير بالبرين اللي جاي يسوي فلتريشن لهذه المواد. فالبارير exists both at the choroid plexus and at the tissue capillary membrane in essentially all areas of brain parenchyma except in some areas of hypothalamus. يقول ما موجود هنا some areas اللي هي pineal gland والhypothalamus. Ease of diffusion in these areas is important because they have sensory receptor that respond to specific changes in the body fluid such as change in osmolality, glucose concentration, as well as receptor for peptide hormone اللي هي هنا راح يصير diffusion لهاي المواد خاصة الهرمونز والانجيوتنسين 3. Blood-brain barrier has also specific carrier molecule that facilitate transport of hormone موجود عندي تعبر تسمح عبور الهرمون مثل الليبتين from blood into hypothalamus where they bind to specific receptor that control other functions such as appetite and sympathetic nervous system activity. يعني يسمح لعبور خاصة هرمون الليبتين. إذن دائما نقول الطلاب يحفظونها هاي إنه blood brain barrier المن يكون permeable والمن يكون impermeable. permeable يعني يسمح لنا مرور الوتر، هاي مهمة أشرح عليها CO2 أكسجين other lipid soluble substance such as alcohol. ممكن صح احنا نعرف الكحول يعبر الأنستيزيا مواد التخدير، وممكن هو يكون slightly permeable للصوديوم كلورايد بوتاسيوم، بينما هو impermeable للبروتين والأذر non-lipid soluble large molecule substance. هاي تحفظوها. هذا الموضوع الثاني والمهم. احنا like other tissue the brain require oxygen and food nutrient to supply its metabolic needs. البرين يحتاج لنا الأكسجين ويحتاج فود حتى يمشي بالأكتيفيتي مالته neuronal activity. brain metabolic rate and metabolic rate of neuron. Under resting condition the metabolism of brain account for about 15% of total metabolism in the body. يعني احنا إذا نريد نحسب الانرجي واحدة البرين ياخذ 15% من كل البودي، even though بينما هي الماس مالت البرين هي ماخذة 2%. therefore under resting condition brain metabolism per unit mass of tissue تقريبا يوصل 7.5 time average metabolism بالنن nervous system. شوف ايش قد ياخذ هو واحدة 7.5 خاصة بالنيورون. most of this excess metabolism of brain occur in neuron. احنا ما لنا علاقة بالجليال سيل. هنا مشكلة النيورون اللي هي تكون highly active cells. النيورون شغلها 24 ساعة. The major need for metabolism in neuron is to pump ion. مشكلة هنا هي بالأيونز. هاي حركة الأيون تدخل وتطلع والسيجنالز هي هاي اللي تحتاج activity، تحتاج طاقة، تحتاج ميتابوليزم أكثر، وتعتمد أكثر شيء على ترانسبورت الصوديوم والكالسيوم outside neuronal membrane and potassium. عادة تدرون أنتم حركة الصوديوم والكالسيوم يكون للأوتسايد، بينما هنا راح يكون هنا البوتاسيوم للإنتيرير. Neuron
conduct action potential. These ion move through this membrane increasing the need for additional membrane transport. هاي احنا نعرفها، كل ما يزداد الاكتيفيتي مالت البرين نحتاج ميتابوليك، وممكن يكون يعني بعد أكثر يحتاج ويوصل 100 إلى 150% من الطاقة يحتاجها البرين. شوف هذا الموضوع كلش مهم اللي هو special requirement of the brain for oxygen. Most tissue of brain can live without oxygen for several minutes. most of the body يعني. And some for as long as شوفوا احنا بالنسبة للبادي resting يعني البادي كله والتشو ممكن تعيش بدون الأكسجين توصل ل يعني حد أقصى هي 30 دقيقة. During this time ليش؟ لأنه هنا راح تعتمد لنا على الانيروبيك ميتابوليزم بينما البرين ما عنده هيج. which means the release of energy by شنو الانيروبيك ميتابوليزم اللي تعتمد عليه هاي التشو اللي ما تحتاج الأكسجين لمدة 30 دقيقة. هو يصير بريك داون الجلوكوز واللايكوجين، يتكسر الجلوكوز الموجود عندها زين without combining this with oxygen. Energy only at the expense of consuming tremendous amount of glucose and glycogen. It does keep the tissue alive. بينما البرين ما عنده خاصية الانيروبيك ميتابوليزم، هاي كلش مهمة. البرين ما يعتمد على الانيروبيك ميتابوليزم، ما عنده مخزون للجلايكوجين. هي هاي ليش؟ لأن البرين ما يحتفظ بالجلايكوجين، الجلوكوز اللي يدخل له رأسا يستخدمه. One of the reason for this is high metabolic rate of the neuron. النيورون قلنا هي تحتاج ميتابوليزم أعلى، فتحتاج يعني الجلوكوز يجي إلها وتصرفه رأسا ما تخزنه. So that most neuronal activity depend on second by second. هاي خاصية فقط للبرين اللي هي يسمونها special feature for delivering of glucose to brain. يعتمد يسمونها second by second or minute by minute. يعني الأكسجين اللي يجي للبرين تستخدمه ثانية بثانية، بسرعة تستخدمه لأنه هي هاي ميتابوليك ريت حتى وإحنا نايم البرين. Putting this feature together one can understand why sudden cessation of blood flow to the brain or sudden total lack of oxygen in blood can cause unconsciousness within 5 to 10 seconds. هاي هي الصفة اللي تخلي البرين واللي احنا نشوفها دائما. لماذا إذا صار عندنا انقطاع أو sudden cessation of blood flow للبرين راح يعني يصير اسكيميا رأسا البيشنت يجينا unconsciousness within 5 to 10 seconds. بينما أنا أقدر resting body ممكن أقطع عنهم البلد في مثلا 30 دقيقة وأكسجين عادي، لأنه هي راح تعتمد على نيروبيك ميتابوليزم بينما البرين ما يعتمد. Under normal condition most brain energy is supplied by glucose. خلينا نشوف under normal condition all the energy used by the brain cell is supplied by glucose delivered from. هي البرين يعتمد على الجلوكوز لكن ما يعتمد على الانسولين. خلينا نشوف as is true for oxygen most of this is delivered minute by minute and second by second for the capillary with a total of only about 2 minutes supply. زين احنا ممكن البرين يحول الجلوكوز لجلايكوجين ستورج بس لمدة دقيقتين ويرجع يصرفه، يعني ما راح يبقى مخزون للجلايكوجين. زين special feature of glucose delivery to the neurons is that its transport to neuron through the cell membrane is not depend on insulin. هنا مهمة. شوفوا البرين يعتمد على الجلوكوز بس ما يحتاج الانسولين عكس البادي. body يحتاج الانسولين even though insulin is required for glucose transport into the most other body cells. Therefore, in patients who have serious diabetes with essentially zero secretion of insulin هنا راح نشوفها البيشنت اللي هم serious diabetes اللي هم عندهم zero secretion of insulin يعني ما عندهم انسولين. زين الجلوكوز هنا still diffuse readily into neuron اللي هي fortunate ولا يحسن الحظ البيشنت in preventing loss of mental function in diabetic patients. يعني هم diabetic و serious diabetic. يعني هو شنو diabetic معناه هو ما عنده انسولين zero secretion of insulin بينما البيشنت تشوفه يمشي وما بيشي وعادي وما واصل لمرحلة انه هو فاقد للوعي وما يوصل للجلوكوز. ليش؟ لأن الجلوكوز الواصل للبرين ما يحتاج الانسولين. زين عكس البيشنت
diabetic patient إذا صار عنده over treated with insulin blood glucose concentration can fall extremely low. هنا مشكلة ثانية، هناك patient diabetic ما عنده انسولين، لا هنا إذا كان اكو patient احنا دائما diabetic ينسون مثلا بدل الجرعة مالته الصبح 30 مثلا ياخذ 60 انسولين وحدة. إذا صار over treated of insulin blood glucose concentration can fall extremely low. يعني هنا شو يسوي للإنسولين؟ من انطينا over treatment ويا الإنسولين اعطينا جرعة أعلى مالت الإنسولين ياخذ الجلوكوز يوديه خاصة للليفر للمصل زين. فهنا blood glucose concentration ايش راح يصير؟ راح يقل، فالبيشنت يجي هايبوغلايسيميا يسمونه، يعني يقل الجلوكوز الموجود بالبلد because excess insulin cause glucose هنا into blood to be transported rapidly into the vast number of insulin sensitive non-neuronal cell especially into muscle and liver cell. يعني هنا ايش سوى؟ احنا من انطينا تريتمنت انسولين هاي دوز بدل 30 انطينا نسى بيشنت مثلا 60 وهو ديابتك، صار هواي انسولين بالجسم، اخذ الجلوكوز كله وداه للليفر وللمصل، بقى قليل اللي يروح للبرين. هنا البيشنت يجينا دقائق هايبوغلايسيميك كوما يسموها، اللي هو يجينا شايفين انتم ضارب، يقول لك والله دكتور ضارب هواي انسولين وصار فينتنج مثلا. زين not enough glucose is left in the body to supply the neurons. فهنا الجلوكوز الواصل للبرين قليل، فهنا mental function راح يصير بيها disturbance أو dearrange leading sometime to coma and even more often to mental imbalance and psychotic disturbance. هاي كلها سببها over treatment with insulin. تمام، هاي كلش مهمة نركز عليها من البداية، شلون الديابيتك بيشنت السيربرال بلد فلو الواصل للبرين وخاصة بالنورمال احنا ما يحتاج الانسولين، واذا حدث انه الانسولين صار هواي عالية الدوز بالبيشنت وخاصة الديابيتك اذا اخذوا انسولين عالي راح يجون disturb level of consciousness او كوما، ممكن psychotic disturbance. تمام، إن شاء الله لحد هنا تنتهي محاضرتنا ونلتقي بالمحاضرة القادمة. Thank you.